طيب هلا بلشت اعمل ريكورد، كل شيء ريكوردد راح يكون. فيرست حكينا عن بوينتس كثير باللكتشر. اول بوينت يعني في اشياء شفتوها انتم كانت repeated from the first lecture، اللي هو definition of a function. شو هو function؟ كيف بنجيب الايمج by a number، كيف بنجيب الانتسيدنت of a number. The domain of definition كمان we learned before how to get the domain of definition. هودي كلهم كانوا repeated، بس أنا I repeated them بس عشان إنه في ناس ما كانوا أخدين functions last year، في ناس ناسيين، في ناس جداد. Okay. How to draw a function in that way، كيف نرسم function. أول شيء هو أهم شيء عندنا إنه كيف نرسم function. عندي مثلا is a function like this, so I choose some points of x، بعدين I substitute each x in y. شو هي اللي هي given x square، يعني بعمل لهم square بعدين plot وبعدين draw. اوكي، كله هذا رح نرجع نعيده بجريد 11، حناخده in details بعدين تفاصيل ان شاء الله. Parity of a function كمان أخذنا شو يعني even function، شو يعني odd function، كمان how they can be repeated from the last from first lecture. Also here كيف بنعرف إذا الفانكشن كان odd أو even by calculation. بنجيب ال f of minus x نعمل لها compare مع الأوريجينال مع ال f of x. إذا طلعت equal f of x بكون الفانكشن even. بهيدا الكويشن بنجيب ال f of minus x ولك شو بتطلع بنعمل لها compare مع الأوريجينال 1 بتطلع minus the original 1، يعني minus f of x يعني minus، يعني هون الفانكشن بيكون odd function. اوكي طيب كمان أخذنا أنت بيكون الفانكشن increasing، أنت بيكون decreasing from the curve، أنت بيكون constant. و also هلا أنا عم بحكي إذا حدا عنده question دغري يعمل unmute himself ويحكي دغري، يعني يقول لي والله بهيدي أنا في هيدي البوينت ما فهمتها. أوكي، لأنه أنا عم بعيدهم بسرعة لأنه هول كلهم بالفيديو كانوا already موجودين by details. extremum of a function هون اللي بدنا نحكي عنه شوي. extremum of a function. طيب هلا ليك شو at x 0، هيدي شو معناتها x 0 يعني at any point x، بس نحن بنسميها x 0 بنحط تحتها 0 هيك sub 0، يعني مش معناتها انه هي equal 0، هيدا بس name. اوكي، مثل كأني عم لك A او B او C. اوكي، f ceases from decreasing to start increasing. اوكي، يعني هون ال f ceasing ceases from decreasing to start increasing، هلا او بالعكس. اوكي، decreasing start increasing، بس هون decreasing to start increasing. هيدي البوينت بنسميها relative او local minimum. يعني وين؟ يعني here decreasing بعدين increasing، هيدي بنسميها local minimum. اوكي، local minimum ماشي، يعني minimum محلي local. اوكي هلا نشوف شو يعني absolute minimum. شو الفرق بين اللوكال minimum او relative minimum وبين الابسوليوت minimum؟ absolute minimum هي the lowest point reached by the curve. بلا الحكي الصيني كله هذا، نشوفها من الكيرف نحن. the lowest point reached by the curve هيدي بنسميها absolute minimum، مثل هيدي البوينت. اوكي، هيدي البوينت هي absolute minimum، هيدي البوينت هي relative او local minimum. اوكي طيب بنروح على شيء اسمه هلا maximum. اوكي طيب شو يعني relative او local maximum؟ شو يعني relative maximum او local maximum؟ هي بتكون ceases from increasing and start decreasing، يعني هيدا الفانكشن بيكون increasing وبعدين start from it decreasing، يعني وصل لعندها ونزل، مثل ما انت بترمي مثلا حجر بالعالم بيطلع وبعدين بينزل. the highest point reached اللي هي بتكون here بتكون هي اسمها local maximum. اوكي، هيدي البوينت local maximum ماشي. طيب هلا شو الفرق بينها وبين الابسوليوت maximum؟ الابسوليوت maximum هي بتكون the highest point reached by the curve، بكل الكيرف، طلع بكل الكيرف هيدا كله. this is the highest point reached by the curve، هيدي ال highest point. تمام؟ اوكي هلا احيانا بتكون ال highest point
اوكي احيانا تكون الهايست بوينت مثلا مثل هيك فور اكزامبل، بس عم بدي اعطيكم اكزامبل صغير بس عشان نفهم بالاكسرسايز شو نعمل. اوكي مثلا الهايست بوينت مثلا لنقول طالع الكيرف لايك ذس ورجع نزل ورجع عمل هيك. اوكي فور اكزامبل. اوكي هلا هيدي البوينت هي الهايست بوينت ريتشد باي ذا كيرف، فهيدي بتكون ابسوليوت. اوكي فهموها كثير للفكره، بتكون ابسوليوت ماكسيموم. كمان بنفس الوقت at the same time بتكون هي كمان اسمها local maximum. ليه؟ لأنه الفانكشن increase بعدين decreases from it. يعني هون in this case بتكون هي absolute لأنه هي أعلى point highest point reached by the curve. At the same time بتكون هي كمان اسمها relative maximum، يعني هي absolute maximum and relative at the same time. فهمنا ليه؟ استاذ relative سؤال، ايه؟ هو حيرجعوا ينعادوا in school right؟ لا how the revision from the last year. اوكي اوكي هلا نحن رح ناخذ فانكشن بالجريد 11. هلا اكيد اذا في فكره related to grade 11 برئها انا بعيدها وبرجع بكمل. عرفت الايديا كيف؟ كل الاحوال. اوكي هلا هيدي البوينت بيكون اسمها absolute and relative maximum at the same time بنفس الوقت. اوكي relative مثل ما كنت عم بحكي لانه هي طلع بعدين نزل، وابسوليوت لانه هي الهايست بوينت. هلا اذا عندي فانكشن ثاني مثلا like this مثلا هيك وهيك وهيك. اوكي هون اختلف الموضوع. هيدي البوينت هي الابسوليوت ماكسيموم لانه هي the highest point reached by the curve، وهيدي البوينت بتكون اسمها relative maximum لانه الفانكشن طلع بعدين نزل من عندها، يعني عمل مثل حرف الان او اوكي. فهمتوا الايديا كيف؟ هون حيمرقوا معنا بعد شوي بالاكسرسايزز. طيب حكينا كمان اوكي هود حكينا عنهم relative minimum maximum. graphical reading كمان حكينا امتى بيكون increasing امتى decreasing. هلا بالاكسرسايزز بعد شوي بنرجع بنعيدهم هودي كلهم، يعني كلهم بالاكسرسايز رح نقولهم. اوكي طيب let's start solving by the worksheet. طيب أول شيء indicate the domain of definition، بعدين determine the intervals of increasing or decreasing، بعدين precise the nature يعني relative maximum local maximum minimum absolute minimum هيك شيء يعني of their extremes. يعني أنت بدك تشوف الإكستريموم هي بدك تشوف إذا هي local ولا مش local ولا هذا الشيء. طيب أول شيء بنبلش domain of definition. domain of definition بعتقد كانت واضحة هيدي بالورك شيت، يعني انتم بتاخذوا كل سكوير 1. هلا هون السكويرز شوي خفاف بس ان شاء الله تكونوا يعني فهمتوها منيح. 1 2 3 4 عرفتوا كيف؟ وهون 1 2 3 هون كمان 1 2 3 4 وهيك، يعني كل سكوير هو 1. فاذا هون الدومين اوف ديفينيشن هو start from -4 لوين؟ لعند 2. اذا from -4 till 2. questions؟ هذا عنده سؤال؟ حدا عنده question؟ اوكي طيب بليز اللي عنده question يسأل. ماشي طيب بعدين امتى بيكون increasing؟ مثلا domain of definition واضح. هلا هون ما في function يعني f of x expression، في جراف. هلا من الجراف طالما انه الجراف جاي from here to here يعني هو واضح انه هيدي اول بوينت راح يبلش فيها الجراف بحكي عن الاكس، وهيدي اخر بوينت على الاكس. فاذا هي from -4 till 2. اذا هون I think it's clear. هون 1 وهون -1 -2 -3 بس عشان نكون هلا بعد شوي. اوكي هلا increasing وين كان هو increasing؟ كان increasing in this way بهيدا البارت. واذا هيدا البارت من وين لوين الاكس راح تروح؟ الاكس هي from -2 شايفينها till 2. فاذا هيدي هي from -2 till 2، يعني انا الانترفل هو دائما x. اوكي بشوف اللوست بوينت وين هو بلش increasing from b يعني -2 الاكس -2 بعدين increases till point c قد الاكس تبعها 2 so I write 2. اوكي طيب هلا decreasing وين كان decreasing؟ in this region. in this region كان شو؟
decreasing. So since it's decreasing, it starts from here يعني من الماينس 4 وبعدين لوين راح؟ آخر point decreasing وقف عندها هي B اللي هي minus 2 فإذا هون minus 2 أوكي؟ فإذا هيدي هي قصة الانكريزنج والديكريزنج. طيب خلصنا منهم. هلا بدنا نشوف البوينتس. اوكي؟ هلا واضح انه في عندي هون بوينت سي هي الهايست بوينت. هيدي شو راح تكون اسمها؟ absolute maximum. اذا هيدي هي البوينت absolute maximum. هيدي البوينت سي. اوكي؟ بوينت سي هي absolute maximum. تمام؟ طيب هلا في عندي هيدي البوينت شايفينها؟ واضح انه هيدي البوينت هي the lowest point. اوكي؟ the lowest point. ماشي؟ فاذا هي شو راح تكون؟ راح تكون absolute minimum. طيب هلا بنفس الوقت هيدي البوينت it decreases بعدين increase يعني كمان relative. فاذا هي بتكون relative و absolute at the same time. فهمتوا الايديا؟ تمام؟ كل شيء تمام؟ حدا عنده سؤال؟ ايرين تفضل. أستاذ يعني دايما الانترفال بتكون اكس ما فيها واي، دايما لا لما لا لا نطلع على interval الاكس. yes domain of definition بتكون هي x. الانترفال بيكون هي x. الانترفال يعني على الاكس دايما. اذا قال لي precise او determine the intervals where the function is increasing فاكيد بدها تكون على الاكس دايما. بس نقول interval يعني x. domain of definition هو interval كمان x كله على الاكس. اوكي اوكي. وضحت فكرة إنه هيدي relative و absolute minimum at the same time. طيب مين بيجاوبني هلا؟ ليش ال A أنا ما جبت سيرتها هون؟ يعني ما حطيتها. أو هل ال A هي absolute maximum شيء؟ لا لا هي لا هي مش absolute maximum. هيدي أول شيء. هي ليه؟ لأنه في local. C هي الابسوليوت. دايما بكون عندي وحدة absolute. طيب وهل هي local maximum؟ لا كمان لا. ليه لا؟ كرمال ما كان في increasing من وراها. بالضبط بالضبط لأنه ما في increasing decreasing. هلا لو الكيرف كان هيك مثلا كان هيك اوكي ساعتها بقول عنها انه هي شو relative او local maximum. ولكن الكيرف وقف عندها وما كمل هيك يعني ما في increasing decreasing. ما في حرف اليو او حرف الان. دائما بدها تكون يا هيك يا هيك يعني بدها تكون يا هي يا هي لحتى تكون relative. غير هيك ما بتكون. اوكي فاذا الاي ما بجيب سيرتها انه هي non relative و non absolute يعني ما بكتبها خلص ما بجيب سيرتها. اوكي طيب question 2. The domain of definition is minus 3 3 واضح 1 2 3 هون كمان 1 2 3 مظبوط 1 2 3 فإذا from minus 3 till 3 اوكي طيب increasing when increasing هلا هون في كذا محل increasing فبكتبهم كلهم يعني هون increasing كان from here to here و increasing from here to here. فإذا أنا بشوف أول شيء خليني أشوف الأكس لأول وحدة من عند البي قد إيه الأكس تبعها minus 2. فينا هيدي minus 2 فإذا خليني أحط النمبرز here هوني minus 1 هوني minus 2 هوني 1 2 3 أوكي طيب so from minus 2 لوين؟ لعند هاي point قد إيه الأكس تبع هاي البوينت؟ 0. إذا from minus 2 till 0 close. أوكي closed ماشي طيب again from D till E يعني from الاكس تبع الدي هو 2 لعند اخر بوينت اللي فوق قد الاكس تبعها 3 يعني بهيدا الانترفل. فاذا مثل ما حكينا عليه دائما الانترفل هو بيكون على اكس. هيدا اول انترفل وهيدا الثاني انترفل. اوكي خليني فيهم كلهم لهودي. اوكي بس تحط النمبرز minus 2 هون 1 2 اوكي طيب decreasing when decreasing here and here. فإذا decreasing from minus 3 لعند 2 يعني على هيدا الانترفل from minus 3 till 2 اوكي فإذا from minus 3 till negative 2 I mean. واللي بعدها from this point اللي هي الاكس تبعها 2
عفوا from this point اللي هي الاكس تبعها 0 till this point دي اللي هي الاكس تبعها 2. فاذا from 0 till 2. اوكي. questions؟ حدا عنده question؟ حدا عنده سؤال؟ ان شاء الله يكونوا كلير كلهم. ها اوكي. طيب let's go to the relative maximum and minimum points. هلا كيف انا بحدد relative maximum minimum points؟ اول شيء بشوفه مين ال highest point here. هي شايفينها؟ هيدي البوينت، هيدي ال highest point. فهيدي لازم تكون شو؟ absolute maximum. فاذا هيدي البوينت ايه؟ absolute maximum. هلا في احطهم بالترتيب مثل ما انا بدي. اوكي. طيب برجع شوف ال lowest point. مين ال lowest point here؟ هي البي. فاذا البي شو بتكون؟ absolute minimum. طيب بنفس الوقت B decreasing بعدين increasing. فإذا شو في يقول عنها كمان؟ relative. يعني هي relative and absolute minimum at the same time. بس ال E لا، ال E بس absolute maximum. أوكي؟ طيب خلينا نشوف البوينت دي شو فينا نقول عنها. هيدي البوينت دي شو فينا نقول عنها؟ هي minimum. أوكي، ولكن مش absolute، هي relative minimum لأنه decreasing بعدين increasing. فإذا دي هي relative minimum. اوكي. بيرجع عندي بوينت سي. اوكي، بوينت سي. هلا هيدي البوينت سي شو هي؟ هي ريلاتيف ماكسيم. لما نقول ريلاتيف يعني لوكال. اوكي، ريلاتيف ولوكال يعني نفس الكلمه، ريلاتيف ولوكال. فيك تقول هاي، فيك تقول هاي. اوكي. طيب الاي لما جبنا سيرتها؟ يلا مين بده يجاوبنا؟ والله انا بنقي بختار هذا. ايه مرحبا، أهلاً. كيفك؟ تمام. ما بعرف. الاي لما جبت سيرتها هون يعني لما حطيتها بالانسرز. طيب هل الاي لوكال ماكسيموم شيء؟ لا، لا. ليه؟ لأنه الإي أعلى منه. لانه لأنه الإي أعلى منه. ايه بس هل هي لوكال ماكسيموم او ريلاتيف ماكسيموم يعني؟ لا ولا واحدة. لا. ليه طيب؟ ليه هي مش لوكال؟ لان ما حطيتها لوكال. طيب شو لازم تكون لحتى تكون لوكال؟ شو لازم يكون؟ كيف لازم يكون الفانكشن لحتى يكون لوكال؟ البوينت لازم تكون increasing بعدين decreasing. لو كانت هيك لو كانت هيك بتكون هي لوكال ماكسيموم، ولكن هي مش increasing بعدين decreasing. هلا هي كمان مش absolute ماكسيموم لانه في الاي اعلى منها. اوكي، فاذا ما بجيب سيرتها، لا هي لوكال ولا هي absolute. اوكي. طيب يلا بنروح على اللي بعده. ثانك يو. اللي بعده أستاذ دومين. مهدي، ايه الريلاتيف هي ذاتها لوكال. مش دائما. قصدي الريلاتيف هي زي ايه يس. يعني إذا قلنا لوكال نفس المعنى. ايه نفس المعنى. ريلاتيف او لوكال نفس المعنى. أوكي. تمام. يلا. اوكي go to the next. domain of definition واضح انه هو minus 2 2 هون minus 1 هون minus 2 وهون 1 وهون 2. اوكي، فاذا domain of definition is from minus 2 till 2. هيدا domain of definition. اوكي. increasing when increasing كمان نفس الايديا. هون increasing وهون كمان increasing. فاذا هون صرنا يعني دغري بس نقول interval يعني دغري لازم نروح لوين؟ على الاكس. فاذا اول اكس هي هيدي البوينت اللي هي minus 2 وهيدي البوينت اللي وصل لعندها هي minus 1. minus 2 minus 1 هيدي أول interval. and when كمان increasing from this point C till this point اللي هي D. فإذا from 1 till 2. from 1 till 2 بس خلصت. decreasing when decreasing from here. هاي البوينت لهاي البوينت. فإذا تكون decreasing لما يكون عندي from -1 till 1. فإذا from -1 till 1. أوكي. يلا
خلينا نشوف هلا البوينتس. اول بوينت شوفها هي هي. هلا هيدي البوينت هي اعلى بوينت، فاذا هي absolute maximum، فاذا هي ده هيدي هي absolute maximum. lowest point هي هيدي A، هي lowest point، فاذا هي absolute minimum، فاذا هيدي A كمان هي absolute minimum. هن مش relative اثنيناتهم، لانه واصل لعندهم ومش مكمل، وهون واصل لعندها ومش مكمل. اوكي طيب بعد في عند البي والسي. طيب البي هي relative maximum. اوكي فاذا البي هي relative maximum او local مثل ما حكينا قبل شوي، فيكم تكتبوا هي او هي ذاتها. وبعدين السي هي relative minimum. هذول واضحين I think، منهم صعبين. اوكي طيب question 2. Given the representative curve function f over the interval I, set up the table of variations in the following case. طيب table of variations مثل ما حكينا بناخذ نحن البوينتس الماركة بالبوينتس اللي فيه. يعني أنا كيف عملت هذا؟ أول شيء برسمه هو التيبل of variations اللي هو like this، وبحط الx here وبحط الf of x here. أوكي هيدي أول ستيب. شو برجع بعمل؟ بروح على الفانكشن باخذ الx -2 -1 مثلا 0 1 2 3 4. اوكي هلا انا في اخذ x قد ما بدي، في اخذ -2 -1.5 -1 and so on، بس بختصر فيها شوي. اوكي طيب لاحظ هيدا الفانكشن من طالع اللي عند -2 عامل increasing لعند هيدي البوينت، فاذا بلا ما اخذ -1. اوكي هلا حتى لو حطيت -1 هي اتس اوكي نو بروبلم. يعني انا بعرف انه يمكن في ناس عملوا هيك -2 -1 0 مثلا 1 2 3 4 for example. It's okay no problem. هوني x وهوني f of x. اوكي طيب على -2 قد ايه كان الفانكشن؟ كان 2. بعدين طلع لوين؟ طلع عند هيدي البوينت على 0 3. اوكي -1 مش ضروري اخذها، يعني هلا في احطها اوكي مثلا 2.5 let's say، بكتب هون 2.5 بس اوكي بس نو نيد. اوكي نو نيد. فاذا الفانكشن اول ستيب طلع فيها هي هاي، اذا هي اوكي طلع من 2 ل 3. بعدين نزل from this point to this point، يعني from الاكس قد ايه كانت الاكس؟ from 0 till 2، يعني من 0 لعند 2. طيب قد ايه كانت الاكس على 0؟ 3. فاذا نحط 3 here. وقد ايه كانت الاكس على 2؟ 0. فاذا بحط البوينت here وبعمل decreasing. اوكي يعني انت هون صرت انت عم بتلاحظ انه الاكس دائما ثابتين يعني حد بعضهم، ولكن الواي هو اللي عم يطلع وينزل يطلع وينزل يتغير. اوكي طيب فاذا هون انا بدي احط الواي للبوينتس. ماشي يعني هون كان decreasing، الواي كانت 3 لعند 2، بعدين 2 لعند هيدي البوينت اللي هي 1. اوكي بعدين عمل increasing من 2 لعند 1، يعني من 0 I mean لعند 1. وبعدين عمل constant من الاكس من عند 3 ل 4 والواي من عند 1 ل 1. فاذا هون شايفين 1 ل 1. تمام؟ حدا عنده question؟ ملاحظين كيف الفانكشن عم يطلع؟ يعني عم حط نفس الالوان عشان من طلع باليلو نزل بالبلو طلع بالبيربل راح constant. بعدين هون نفس الشيء، هون هيدا التيبل اوف فاريشن هو الهويه تبع الفانكشن. يعني انت بس تشوف التيبل اوف فاريشن دغري لازم تتخيل الفانكشن كيف عم يطلع وبينزل باي طريقه وباي شكل. اوكي يعني هو بدلني انه هذا الفانكشن طلع من هاي البوينت لهاي البوينت، نزل من هاي البوينت لهاي البوينت هيك. اوكي يلا الكويشن اللي بعده كمان نفس الايديا. شو الاكس اللي بياخذهم؟ اوكي اول شيء الاكس -2 يعني هاي البوينت، بعدين -1 لانه طلع لعندها، بعدين نزل لعند. يعني لاحظوا انتم الفانكشن هون شو عم بصير. اوكي خليني اكبرها شوي. لاحظ هون الفانكشن شو عم بصير، طلع بعدين نزل لعند هاي البوينت
بعدين طلع لعند هاي البوينت. اوكي هلا التيبل اوف فاريشنز انا شو بدي اخذ فيه؟ بدي اخذ البوينتس الريماركابل بوينتس، يعني البوينتس اللي مبينين هيك انه عم يوقف عندها بيرجع بينزل، يوقف عندها بيرجع بيطلع. يعني انا باخذ هاي البوينت وهاي البوينت وهاي البوينت مثلا وهاي البوينت، خليني اسميهم اذا بدكم A مثلا B C D. يعني باخذ البوينتس اللي هن اكستريمومز، يعني اللي هن لوكال مينيموم لوكال ماكسيموم ابسوليت مينيموم ابسوليت ماكسيموم. هودي هن اكثر شيء البوينتس اللي باخذهم. اوكي طيب هلا هون لاحظ انت على بوينت A هي هون على بوينت A، قد ايه الاكس لل A ماينس 2، قد ايه الواي ماينس 1، بين يعني هيدي الواي تبعها ماينس 1. اوكي فاذا على ماينس 2 الاكس ماينس 1 الواي ماينس 1. بعدين لوين راح الفانكشن؟ طلع عمل increasing شفتوا؟ لوين عمل increasing؟ على البوينت B. طب قد ايه البوينت B؟ الاكس تبع البوينت B ماينس 1، قد ايه الواي تبع البوينت B؟ 0 لانه هي على الاكس اكسس، فاذا هيدي هي. اوكي طيب بعدين بيرجع شو راح يعمل؟ حيرجع ينزل. اوكي حيرجع ينزل الفانكشن لايك ذس، يعني نزل بهيدا البارت من B لعند C. طيب من B يعني من هون نزل لعند C، هون بدي احط انا بوينت C. قد الاكس للسي وقد الواي للسي في يحطون عادي. الاكس للسي هي 0 شايفينها، والواي هي ماينس 1. ليه؟ لانه السي هي على الواي اكسس، مثلا الاكس تبعها 0 والواي تبعها ماينس 1. دول ما في مشكله مع اي حدا فيكم كيف يجيب الكوردينيتس لبوينت اكيد. اوكي طيب فاذا from here بعدين الفانكشن حيرجع يطلع مره واحده لعند البوينت دي. اوكي فاذا قد ايه كان هون؟ كان ماينس 1. لوين راح؟ راح على البوينت دي، هيدي البوينت دي اخر شيء يلي هي 3. هلا لو انا ما كتبت 0 اتس اوكي I think no problem. اوكي بس هون اللي باخذها لانه هو مرق فيها، يعني مرق بالاكس اكسس. اوكي فباخذ البوينت 1 0 ما بيأثر، يعني باخذ البوينت 1 0 وبرجع بطلع بكمل عادي. اوكي يعني في اخذها في ما اخذ. تمام any question؟ طيب يلا بس حدا عنده سؤال؟ أنا حدا عنده شي question شي سؤال؟ أوكي طيب هيدا الفانكشن هلا بقول لكم شو قصة هاي. أوكي طيب رح شيلها لها وأنا أرسم عشان نتعلم شوي شوي كيف نحن نرسم table of variations. أوكي يلا هون x وهون f of x. أوكي طيب إذا هون x وهون f of x، طيب شو أول بوينت باخدها؟ هيدي البوينت. أوكي بعدين نزل لعند هاي البوينت آخر بوينت. ماشي؟ ها؟ اوكي بعدين من عند هاي البوينت نزل كمان نزل لعند هيدي البوينت. اوكي طيب لحظة شوي بس. اوكي طيب هلا الفانكشن مثل ما حكينا طيب هلا اول شيء لاحظ انت هون الفانكشن شو صار؟ يعني هون في سبلت بين الاثنين كيرفز. هلا كيرف من اليمين وكيرف من اليسار، يعني from left و from right، وفي بريدج بيناتهم. هذا البريدج يعني هن مش موصلين ببعضهم. اوكي اذا هون شو بعمل انا؟ بعمل هيدا البريدج هير، بعمل هيك. اوكي بعمل هيدا البريدج، يعني هون انه هن not يعني not connected to each others.
اوكي طيب هلا بشوف الاكس انا وين الاكس؟ اوطى بوينت او اعلى بوينت ماينس 2 ماشي ماينس 2 شايفينها؟ هي اوكي لوين بروح؟ بروح لعند 0 اذا هون على الزيرو في عندي بريدج اوكي هذا البريدج اللي عم بحكي لكم عنه مين اوكي بعدين بروح على اخر بوينت اللي هي 3 اوكي اخر بوينت اللي هي 3 جود طيب هلا هون decreasing اوكي وهون كمان decreasing اوكي هون decreasing وهون decreasing اذا هون لازم يكون decreasing like this وهون لازم يكون كمان decreasing مثل ما كنا عم نحكي انه decreasing and then decreasing فاذا هو حينزل 3 ليه؟ لانه على الماينس 2 we can 3 بعدين decreasing على هيدي هون نتركها فاضي why؟ لانه ما في بوينت محدده الفانكشن reached it اوكي يعني هو it's very close to the bridge ولكن ما نزل اوكي هلا انتم anyway بس يكون في عندي bridge خلوها فاضيه اوكي هلا نحن بجريد 11 رح ناخذها باي ديتيلز شو بصير بعدين شو بنكتب هون نكتب شيء اسمه infinity بس هلا till now خلوها فاضيه هيك it's clear it's okay no problem بعدين من هون كمان رح ينزل على ماينس تمام اخر بوينت 3 minus 1 طيب function الكويستشن 3 هون في عندي اثنين كيرفز كيرف اف وكيرف جي لاحظين انه مره الكيرف هيك وهذا الكيرف جي هيك مره هيدا فوق هيدا مره هيدا above this it's defined of minus 5 3 solve graphically or determine graphically the intervals where curve f is above curve g curve f above curve g is here and here فإذا بهذا الريجن بهذا الريجن اللي هو هون فإذا شو الانترفل راح يكون minus 5 minus 4 opened ليه opened على الماينس 4 لأن هو قال لي above فلا إذا كان x equal minus 4 تكون exactly عليها يعني تكون دائرتها اوكي union 0 3 كمان من عند 0 opened هيك لعند 3 opened ليه؟ كمان نفس الايديا لانه هو اذا كان على 0 لازم نحطها open لانه لو حطيت انا closed يعني 0 included يعني انا عم باخذ الانترسكشن بوينت معاهم وهذا الشيء غلط لانه هو قال لي above اوكي طيب f of x equal g of x at x equal minus 4 at x equal 0 هي اوكي طيب f less than g وين بتكون ال f of x less than g of x بتكون ال f of x less than g of x in this region اللي هو هذا هي فاذا هو من minus 4 لعند 0 open بس اوكي يلا question اللي بعده هون في عندي domain of definition في عندي هون domain of definition هون مبين table of variations هيدي الاكس minus 9 minus 2 0 1 2 3 هيدا الجيفن الاف نازل من minus 3 لعند minus 5 بعدين طالع هيك بعدين نازل هيك اوكي هلا هون بس في شيء بالكويستشن هيدي بدي اياكم تصلحوها اللي هي minus 1 حطوها هيك minus 4 ما تخلوها minus 1 هي بالاساس minus 4 عشان يزبط الانسرز عليه لازم يكون minus 4 اوكي بس بعتقد اني كاتبينها بالتيبل غلط خلينا نشوف what are the antecedents of 4 by 1 antecedents يعني الاكس of 4 by f اوكي يعني الواي هي ال 4 فاذا نشوف انا وين الواي هي 4 هي قد الانتسيدنت يعني قد الاكس تبعها 1 فاذا انا بقول انه بس عندها 1 antecedent اللي هو 1 اوكي بارت 2 بروح انا على f of عم بيقول لي complete the following inequalities precisely as possible يعني قد ما فيك تظبط فيها اوكي طيب f of 2 وين ال f of 2 يعني انا بدي اشوف من الجراف هون من table of variation وين ال f of 2 راح تكون هيدي 1 وهيدي 3 ال 2 راح تكون هون يعني ال f of 2 راح تكون somewhere here
اوكي هيدي الاف. فاذا انا شو في عندي هون؟ الاف اوف 2 بين اي بوينتس راح تكون؟ هلا في يحطها بين -4 و4. اوكي في يحطها بين -4 و4، في يحطها بين -1 و4. اوكي يعني في يقرب هون قد ما في. هلا هو قال لي as precisely as possible، يعني فيك انت تختار اي نمبرز بين -4 وال4. فيك تقول -1 4، فيك تقول -1 1 اول اشياء. اوكي خلينا نقول نحن -1 و4. اوكي يعني -1 هون و4 here. اوكي طيب b f of -1. طيب هيدي 0، هيدي -2، هيدي -1. -1 راح تكون somewhere here. كمان نفس الايديا، يعني بين اي بوينتس. في يقول انا بين -5 و -4، بين -5 و 4. اوكي بين -5 و -1. اتس اوكي نو بروبلم. فاذا خلينا نقول -5 -1. تمام. طيب اللي بعده is there a number in the interval -9 -2 whose image is -4؟ هون interval -9 -2 يعني from here till here، من هون لهون. طيب الفانكشن الاف من وين لوين رايح؟ -3 ل -5. طيب في شي بوينت -4 بيناتهم راح تكون؟ yes of course -4 راح تكون somewhere here. اوكي فاذا هو yes في. اوكي طيب في قديش الاكس تبعها؟ ما في اكس، فاذا خلينا نقول انه هي اسمها الف. اوكي فاذا yes there is there exists a number alpha such that f alpha equal -4 أو there exists a number whose image is -4. في واللي بدي. اوكي طيب اللي بعدها اللي هي solve the inequality f of x less than or equal -4. يعني ال f of x بدها تكون تحت ال -4. اوكي تحت ال -4. طيب هلا انا شو بدي اعمل here؟ عندي انا هون، خليني اعلمها بالازرق. عندي هون -4 -4 -4. برسم خط هيك. وين لازم تكون الاكس؟ تحتها. يعني وين الاف اوف اكس less or equal -4؟ يعني هون هيدا الريجن. اوكي وبهيدا الريجن. اوكي طيب وين راح تكون الاكس؟ يعني بهيدا الريجن less than -4 less or equal، يعني بدها تكون هون بهيدا الريجن كله اللي هو less or equal -4، وبهيدا الريجن اللي هو كمان تحت ال -4. يعني انا بدي اشوف وين الفانكشن below -4. اوكي below -4 يعني here and here. هلا مثل ما حكينا بالزوم فينا نعمل الجراف، بس الجراف شوي يمكن راح يخربطني، فاذا بحاول استعمل تيبل اوبريشن. هلا اذا استعملنا الجرافيكس اوكي، اذا انت رسمته على جراف بيبر هيك بشكل كثير منيح، بس الله يخليكم ظبطوا لي هيدي حطوها -4 مش -1. اوكي طيب اوكي فاذا الاف اوف x less than -4 if when x belongs to what؟ يعني اي interval if x belongs to الفا. قد ايه اول وحده كانت -4؟ قد ايه الاكس تبعها الفا؟ -4 الثانيه قد ايه الاكس تبعها؟ 0. فاذا الفا 0 يونيون، يعني هو على الفا هو -4 وعلى 0 كمان هو -4 فانكشن يونيون. كمان على هيدي ال -4 قد ايه الاكس تبعها؟ 3. هيدي -4 هذا الكلام شو. اوكي فاذا انا هي بهيدا الريجن قد ايه الاكس تبعها؟ -4. فاذا يعني الايمج هيدي هو 3. اذا هيدي 3 بعدين بلس انفينيتي. ليه؟ لانه ما في مجال حتى هن نازلين. اوكي فاذا هي نازله هيك، فاذا 3 بلس انفينيتي. تمام. اذا هيدا كان كل شيء بالشيت. هلا الكويز راح يكون يعني مثل الشيت واخف شوي، اسهل شوي رح تحسوا. اوكي